بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم Leave us a comment and share it with your friends. عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من Leave us a عرفات comment and share it with your friends. فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن Leave us a comment and share it with your friends. كنتم من قبله لمن الضالين. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن Leave us a comment and share it with your friends. الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Leave us a comment and share it with your friends. أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو Leave us a comment and share it with your friends. أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له
في الآخرة من Leave us a comment and share it with your friends. خلاق فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في Leave us a comment الدنيا and share it with your friends. حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله Leave us a عند comment and share it with المشعر your friends. الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب صدق الله العظيم.